وشكون بحالي عزيز عليها الجماعة وكتقلب على اي مناسبة باش تعرض على العائلة وتكبر بهم؟ عزيز عليا نجلس معاهم ونضحك معاهم ونوجد لهم الشهيوات من يديا. دابا قولوا لي كيف جاتكم هاد الطبيله. وفي هاد الفيديو غنشارك معكم واحد الطريقة باش تصايبوا المخنفر اللي كيجي لذيذ بزاف. اول حاجة غادي ناخذ العجانه، ناخذ ال blender، ندير جوج زلايف ديال الماء دافي يكون دافي، واحد زلافه ديال الفينو ووحده ديال ال force. غادي نزيد عليهم الملحة، السكر، الخميره ديال الخبز، وغنطحن كلشي مزيان مزيان. من بعد كنزيد الخميره ديال الحلوة وكنزيد جوج معالق ديال الخل، كنطحنهم مزيان وكنديرهم في ال bol ونخليهم حتى كيخمروا. ومن بعد ما كيخمروا هذا هو الشكل ديالو. هنايا غادي ندوز نسخن المقيله ديالي، ندهنها بشوية ديال الزيت باش كتعطيني ديك التحميره زوينة، وكندوز نصب الخليط ديال المخنفر في المقيله وكنخليها حتى كتاخذ واحد اللوين وكطيب وكنقلبها. وشوفوا لي هذا اللوين هذا كيفاش محمر، وهذا هو الشكل ديالو. قولوا لي كيف جاكم. حطيت حتى الرزيزه ودرت حتى الحريشات ووجدت حتى شوية ديال العصيده اولا ديال السميده اللي كتجي هكا ثقيلة، زينتها بشوية ديال العسل وشوية ديال اللوز effilé. ودابا غادي ندوز نوجد الطبيله. قولوا لي شكون بحالي كتوجد كلشي على قبل. هنايا كنقاد الطبيله ديالي، كنحط المويعنات اللي وجدتهم على قبل وصافي. قولوا لي كيف جاتكم الطبيله، وما تنساوش تخليو لي بزاف ديال les commentaires زوينين تحت الفيديو.